وإذا بينا نتفاجأ اليوم بسلسلة، أرجوك، سلسلة من الممارسات اللي ما يرتضيها أي ضمير إنساني. ليش يا حبيب البعض يحول مواقع التواصل الاجتماعي إلى مواقع للفضيحة؟ شنو هذا حب الفضائح اللي ما ربونا آبائنا عليه أبدا، ولا علمنا ديننا أن نفضح أحد. الإمام علي عليه السلام يقول: لا توصل اليأس إلى قلوب أحبت الله. والله لو رأيت مؤمنا على ذنب لسترته، أستر بعباتي. نسمع قبل فترة مقاطع فيديو تنزل انت ما تفكر هذا اللي تفضحه انسان. سبحانه وتعالى ما يحب ان تشيع الفضيحه والرذيله في المؤمنين، واحنا مجتمع مؤمن. شوف، فليش انت تتصرف هذه التصرفات وممارسات اخرى لا عد لها؟ شنو النتيجة؟ النتيجة أرجوك يحاولون ينشئون جيل من أبنائنا ينشأ على عدم الإيمان، ينشأ على اللا دين، على اللا إله، على اللا إيمان، على اللا أخلاق، على اللا قيم. ليش يا حبيب البعض يحول مواقع التواصل الاجتماعي إلى مواقع للفضيحة؟ شنو هذا حب الفضائح اللي ما ربونا آبائنا عليه أبدا، ولا علمنا ديننا أن نفضح أحد. الإمام علي عليه السلام يقول: لا توصل اليأس إلى قلوب أحبت الله. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.